في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مدى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. لماذا لا نرتاح في الصلاة؟ لماذا لا نرتاح في الصلاة؟ مع أن الله سبحانه وتعالى شرع لنا الصلاة شرع لنا الصلاة وجعل لبها وروحها الخشوع، والصلاة بلا خشوع مثل بدن بلا روح. والحقيقة أن الناس في هذه الأزمنة يؤدون الصلاة صورة وليست حقيقة. فلماذا لا يرتاح الإنسان في صلاته ولا يجد فيها راحة ولا يجد فيها طمأنينة؟ نبينا محمد كان يقول: أرحنا بها يا بلال، وجعلت قرة عيني في الصلاة. فأين الداء وما هو الدواء؟ نرجع إلى الدواء. لماذا لا يرتاح الناس في الصلاة؟ عثمان بن أبي العاص الثقفي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وعمره 27 سنة، وأسلم وأمره النبي صلى الله عليه وسلم على الطائف. وهذا الرجل كان يصلي بهم وشكى إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال: خلط علي الشيطان صلاتي وخلط علي قراءتي. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحسست به اتفل عن يسارك 3، وذاك شيطان اسمه خنزب، اتفل عن يسارك 3 واستعذ بالله منه. يقول عثمان: ففعل ذلك فأذهب الله عني ذلك. لكن الناس في الأزمنة هذه يقولون إنهم يصلون وأنهم لا يجدون لا راحة ولا سكينة ولا طمأنينة. فلماذا؟ يعني قد يستعيذ الإنسان بالله من الشيطان ما يندفع عنه الشيطان. فلماذا لا يندفع عنه؟ هذا السؤال مهم جدا. لماذا لا يندفع الشيطان عن الإنسان لما يستعيذ بالله؟ قال بعض العلماء إن ضرب على ذلك مثال، قال: لو كان عند الإنسان لحم وأمامه كلب، هو يطرده ويرجع عليه، فهذا الإنسان يصلي يستعيذ بالله من الشيطان فما يندفع عنه، ما يذهب كما فعل عثمان. فالمعاصي إذا كان عند الإنسان مصر على معاصي أو عنده نقص في التقوى، يستعيذ بالله من الشيطان، فالشيطان يتسلط عليه بسبب المعاصي. إنما سلطانه على الذين يتولونه، يعني يطيعونه. إنما سلطانه على الذين يتولونه، كما في سورة النحل. ولذلك الإنسان يرجع يلزم الاستغفار. شوفوا كيف الله سبحانه وتعالى شرع لنا، يعني أول ما يخرج الإنسان من بيته يستعيذ بالله من الشيطان، يقول: بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة، تنحى عن الشيطان. الأمر الثاني: إذا دخل مسجد: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنبي افتح لي أبواب رحمتك. إذا دخل في الصلاة: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب. ثم يقول: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هناك أسباب يندفع عنك الشيطان. أولها اللجوء إلى الله، لا بد تلجأ إلى الله سبحانه وتعالى أن يدحر عنك الشيطان وتحزينه ووساوسه. وتستعيذ بالله من الشيطان عند قراءة القرآن، تستعيذ بالله من الشيطان عند الصلاة، تستعيذ بالله إذا هميت بمعصية، تستعيذ بالله من الشيطان إذا وجدت فتور في ذاك. سورة كاملة نزلت من أجل الاستعاذة. فهذا الأمر الأول من أجل يندحر عنك الشيطان، اللجوء إلى الله. الأمر الثاني كثرة ذكر الله، لأن كثرة الذكر قال مثل الرجل طلبه العدو فأتى حصنا حصينا، فما تحصن الإنسان من الشيطان بشيء مثل ذكر الله. الأمر الثالث التسلح بالعلم. الأمر يعني من السبب الثاني في يعني في اللي هو من أسباب الخشوع والأسباب المعينة على الخشوع مراعاة العامل الزمني. يعني بعض الناس يصلي الصلاة في أقل من دقيقة، ركعتين، كل الركعتين لابد تؤتى في أقل تقدير العامل الزمني حتى تحصل فيها توئدة وتحصل فيها طمأنينة وخشوع. لابد تصلي الركعتين في أقل تقدير. إذا أردت لذا تكون في 4 دقائق، بحيث أن الإنسان يؤديها بخشوع وتمسكن وتخضع
ويقول كنيه قال الصلاة ركوع وسجود وتخشع وتخضع وتمسكن. ويعني تخيل أن الإنسان لما يركع يقول سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، يقولها بخشوع. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، استحضار عظمة الله. إذا استحضر الإنسان عظمة الله سبحانه وتعالى في صلاته، في ركوعه، في سجوده، بين السجدتين، أثناء القراءة. يعني الآن اللي أريد أن أوصله هو أهمية الخشوع. وباقي نقطة أخيرة في الصلاة اللي هي القراءة. كيف وصفت نساء النبي صلى الله عليه وسلم قراءة الرسول؟ تقول عائشة كان النبي صلى الله عليه وسلم يرتل السورة حتى لو تعد حروفها عديتها. تقول حفصة رضي الله عنها كانت قراءة الرسول صلى الله عليه وسلم إذا قرأ السورة حتى تكون أطول منها. تقول أم سلمة كانت قراءة الرسول مفسرة حتى حرفا، وكان يقطع بين الآيات الحمد لله رب العالمين. ما في قراءة هذ، لابد يقرأ وتفصل بين الآيات، ويقرأ يمد الآيات مد بحيث أنها تدخل الآيات في القلب. شرط الانتفاع بالقرآن أن يقرأ الإنسان كما قال الله وقرآنا فرقناه لتقرأه على مكث يعني على توئده. فرقناه يعني أنزلناه وبيناه وفصلناه. تقرأ على مكث يعني على توئده وترتله ترتيل. فإذا اجتمعت هذه الأسباب المعينة على الخشوع من استحضار عظمة الله أثناء الوقوف، ترجو رحمته، والاستعاذة من الشيطان، والإكثار من ذكر الله، وقراءة القرآن بالتوئدة، ومراعاة العامل الزمني، هذه الأسباب كلها مهمة في الصلاة وفي القيام. إذا يسبق الإنسان قيامه، إذا وجد باستغفار كثير يستغفر، يلزم الاستغفار قبل الصلاة، قبل التراويح، قبل الأشياء. إذا ما وجد في خشوع يلزم استغفار كثير ويتصدق، ويراعي قضية الأكل في رمضان، لا يكثر الإنسان من الأكل. نسأل الله أن يجعلنا من الخاشعين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا قلوبا خاشعة، ونعوذ بك من قلب لا يخشع. اللهم إنا نسألك أن تعصمنا من السهو والوساوس في الصلاة. اللهم أقبل بقلوبنا إليك، ولا تعلق قلوبنا بأحد سواك. اجعل راحة قلوب. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.